السلام عليكم. في هذا الشابتر غادي نشوفو لي سيبلاج. هذا لو شابتر 3 الماركتينغ دو باز اس 3. لو سيبلاج كما قلنا في الفيديو اللي قبل لا سيغمونطاسيون، قلنا بان المارشي من بعد ما كنديرو واحد لي تيب دو مارشي، من بعد ما كنقسمو لو مارشي لبليزيور سيغمون، كنحتاجو اننا نديرو لي سيبلاج، يعني نختارو ديك لا سيبل اولا لي سيبل اللي غنخدمو معاهم. هاد لي سيبل كيكونو دي سيغمون، و لي سيغمون ماشي بالضرورة يعني نخدمو على لي سيغمون كاملين ولا ديك لي جروب اللي قسمناهم كاملين نخدمو معاهم، والا لونتربريز يكون الخدمة ديالها ماشي ثابتة. يعني هاد السيبلاج كيعاون لونتربريز انها يعني تأورينتي لاكتيفيتي ديالها. أول حاجة لا définition ديال le ciblage. Le ciblage c'est l'art de trouver l'ajustement entre l'offre différenciée et un segment spécifique de clients. Le ciblage هي أن l'entreprise تajuster، يعني تajuster l'offre entre l'offre différenciée et un segment spécifique de clients. يعني كل segment كل segment من les clients، كل segment من ديك لي segment اللي قسمناهم قبل في المرحلة ديال la segmentation كتخدم معاه لونتربريز بشكل منفرد. يعني كل سيغمون بوحديتو. مثلا عندنا حنا نديرو ابسط مثال، عندنا دو سيغمون ديال لي فام، سيغمون ديال لي زوم. هذا السيبل بوحديتو وهذا السيبل بوحديتو. كل سيبل غتخدم مع لونتربريز بحال هو راه بوحدو اللي كاين في المارشي، غتخصص له لي موين لي موين اللي غتخدم بهم بوحديتو. يعني غتاجوستي لوفر ديالها مع داك لو سيبل. مثلا ديك لي برودوي اللي غتعطيهم اللي غتبيعهم لي فام ماشي هما مثل اللي غتبيعهم لي زوم. يعني غيكون لوفر ديفيرونسيي و لوفر سبيسيفيك. كل كليون كل كاتيجوري دو كليون غتاخد البرودوي اللي هي انتريسي بيه كثار، واللي هو يعني كيلبي يعني الرغبات ديالها كثار. هادي اول حاجه هي لا ديفينيسيون. من بعد عندنا هنا لا ديفيرونس اونتر سيغمونطاسيون و سيبلاج. دابا نعرفو الفرق ما بين سيغمونطاسيون و سيبلاج. سيغمونتي un marché consiste à découper le marché en segments de consommateurs homogènes. قلناها قبل، يعني كنقسمو لو مارشي. سيغمونطاسيون هي التقسيم ديال الديكوباج دو مارشي على دي سيغمون. لي سيغمون هما دي جروب، زعما يدوخوكم يعني هاد دي سيغمون. دي سيغمون هما دو جروب دو كونسوماتور homogène، يعني كل جروب من ديك لي جروب كيكون عنده واحد الخاصية مشتركة. مثلا كيكون عندهم نفس لاج، ولا كيكون عندهم نفس لو ريفوني، ولا شي حاجة بحال هكا، يعني على حسب لو كريتير اللي استعملت لونتربريز. Le ciblage consiste à choisir et s'adresser à un ou plusieurs segments. ciblage أول حاجة هي واحد المرحلة اللي كتجي من بعد لا segmentation. Il s'adresse à un ou plusieurs segments selon les critères d'intérêt, d'accessibilité et de capacité. ciblage هو أن l'entreprise كتختار أنها تخدم واش غتخدم مع واحد لو سيغمون، ولا غتخدم مع بزاف ديال لي سيغمون من هادوك اللي قسمتهم قبل. يعني تختار واحد ولا جوج مثلا ديال لي سيغمون هما اللي غتخدم معاهم على اساس ديك الاختيار ديالها كيكون على اساس لي كريتير دانتيغي، على اساس يعني المصلحه ديال لونتربريز فين كاينه، وعلى اساس الاهتمامات ديال لونتربريز. يعني لي كليون اللي غتربح معاهم كثار اولا لا السيبل اللي غتربح معاها كثار هي اللي غتختارها. طبعا غتختارش ديك لا السيبل اللي هي ما كيشريوش بزاف ولا شي حاجه بحال هكا. d'accessibilité، يعني خصها يكون ديك السيغمون اكسيسيبل، يعني في المتناول ديال لونتربريز انها تخدم عليه. و دو كاباسيتي، زائد ان لونتربريز خصها يكون عندها الكاباسيتي انها تخدم في مع ديك لو سيت. يعني يكون عندها لي مويان ماتيريال، لي مويان هيومان، عندها لي مويان فينانسيير، عندها لي انفستيسمون نيسيسير باش انها تسيبلي هذيك لا كاتيجوري دو كونسوماتور. هذه هي الفرق ما بين segmentation ciblage. ciblage ديما كيجي من مورا لا segmentation. les raisons de choix d'un segment cible. هنايا يعني علاش غنهضروا على علاش كنختاروا واحد لا segment cible. شنو هما لي كريتير اللي كيخليونا نختاروا واحد لو كريتير، واحد لو segment، وما نختاروا شي واحد اخر. اول حاجه piloter l'adaptation de l'offre à tel ou tel segment ou concevoir une offre nouvelle. mise en œuvre d'une action commerciale adaptée aux attentes du segment ciblé. يعني كنختار واحد السيغمون على اساس كما قلنا قبل، يعني الكاباسيتي ديالنا اننا غنخدمو معاه. ما نختارش مثلا واحد السيغمون ديال مثلا لي برودوي دو لوكس
حنا أصلا معندناش لي مويان اللي يخليونا أولا مثلا لي زانفيستيسمون ولا الفلوس الكافيين باش أننا نخدمو في هداك لو سيغمون. هذه هي هذا هو يعني الأساس ولا لاباز لاباز ديال الشوا ديال لو سيغمون، لاباز اللي على الأساس ديالها أننا كنختارو واحد لو سيغمون وما كنختاروش واحد آخر. وزائد يعني الربح ضروري، يعني لو سيغمون اللي فيه الربح هو اللي كيكون طبعا المفروض تختار واحد لو سيغمون كتربح فيه وغتخلي واحد لو سيغمون اللي مكتربحش فيه. آخر حاجة غنشوفو لو ciblage et en fonction des atouts de l'entreprise et des attributs intrinsèques du segment. هنايا بحال تقول هنايا نقدروا نهضروا على يعني الحاجات اللي كيتحكموا أكثر في الحاجات اللي كيتحكموا في هاد لو ciblage. بالنسبة لي زاتو هنا من ناحية لونتربريز، بالنسبة لي زاتو دي زونتربريز يعني شنو لونتربريز خصو يكون عندها لي زاتخي دو سيغمون سيبلي. هنايا شنو هداك لو سيغمون سيبلي شنو خصو يكون فيه، يعني هداك لو سيغمون اللي غنختاروه شنو هما الخاصيات اللي خصهم يتوفروا فيه باش أننا نختاروه. لي زانديكاتور براتيك يعني المؤشرات التطبيقية، يعني شنو خص يكون، شنو خص يعني نحققو في ديك لو سيغمون باش أننا نقدرو نكملو الخدمة فيه ولا نختاروه أصلا. Les atouts de l'entreprise on a la qualité et l'originalité du produit. يعني البرودوي خصنا نبيعو واحد البرودوي دو كاليتي، برودوي اوريجينال، يعني واحد ماشي نبيعو شي حاجة مقلدة ولا شي حاجة مثلا يعني غير يعني بحال درنا يعني واحد ليميتاسيون ديال واحد لا مارك مثلا عالمي، مثلا كنجيبو شي برودوي شي مارك ديال الأحذية الرياضية وكنقلدو مثلا نايك ونبيعو أحذية مقلدة على نايك، داك راه كيتسمى ماشي ان برودوي اوريجينال. وعاد زائد الكاليتي، يعني خصو يكون ان برودوي اوريجينال اصلي ويكون دو كاليتي، يعني يكون زوين من ناحية الخدمة. لو سافوار فير تكنولوجيك اي لوجيستيك، خصو يكون لونتربريز ضروري خصو يتوفر عندها لو سافوار فير. سافوار فير هي يعني ديك لي كومبيتونس تكنيك باش غتخدم، هي ديك لي كومبيتونس تكنيك باش غتخدم هي ديك البرودوي. و لي كومبيتونس تكنولوجيك يعني لي ماشين اللي هما خاصين، لي ماشين اللي ضروريين باش تخدم بهم خصو ضروري يكونوا متوفرين عندها. و لوجيستيك يعني باش انها توصل ديك لي برودوي لي كونسوماتور. لي كو اي لي كاباسيتي ا جوي سور لي بري، يعني يكون عند لونتربريز تكون فليكسيبل شويه، يعني تكون قادره انها تنقص لي بري، قادره انها تنقص لي بري دو لي كو دو برودكسيون، قادره انها تلعب على الاسعار، يعني ماشي تغلي على الكونسوماتور لواحد الدرجه لانه ما يقدرش يشري. مثلا لي برودوي ديال ليكس هذوك ضروري اصلا هما كيكونوا غاليين، يعني هذه ضروري. بالنسبه لداك لي برودوي بون مارشي هذوك خصهم يكونوا خاصين، يعني خاصها تكون عندها ديك القدره انها تنقص لي كو دو برودكسيون باش دائما تخلي تبيع للكونسوماتور بواحد البري اللي هو ناقص، وفي نفس الوقت تكون ضامنه يعني الربح ديالها، لا مارك بينيفيسيير ديالها، ليماج دو مارك، يعني لا مارك ديال لونتربريز خصها تكون عندها واحد الصورة مزيانة، عندها واحد اون بون ايماج. هادو الحوايج اللي ضروري خصهم يكونوا عند لونتربريز باش تسيبلي واحد النيش، يعني واحد لو سيغمون. لي زاتخي دو سيغمون سيبلي، لو سيغمون اللي غنسيبليوه شنو خصو يكون فيه، خصو يكون فيه دي زوبورتينيتي، ضروري ما يكون فيه دي زوبورتينيتي يعني فرص اللي غنخدمو عليهم، ودي مناس اللي خصنا نتجنبوهم. لا دوموند خصها تكون فيه، يعني لا دوموند ضروري، يعني السيغمون اللي غنختارو خصو يكون فيه لا دوموند، ماشي واحد السيغمون اللي يعني اللي ميت اصلا حتى واحد لي كونسوماتور اللي فيه تقريبا ما كيشريوش ديك البرودوي اللي غنبيعو حنا اصلا ما نطلبش. طبعا هذاك ما غنهدوش ما غنهدوش راه انفيستي فيه. لا تكنولوجي، يعني التكنولوجيا ديك السيكتور خصو يكون السيكتور اللي متوفره فيه لا تكنولوجي. لا سيتوياسيون كونكورونسيال، انا خصنا ناخدو بعين الاعتبار لا سيتوياسيون كونكورونسيال، يعني شحال كاين لي كونكورون في ديك لو سيكتور، شنو هي لا سيتوياسيون ديالنا حنايا، شكون هو لو ليدر في داك لو سيكتور، يعني شكون هو لونتربريز نيميرو واحد يعني في ديك لو سيكتور. هادشي كامل خصنا ناخدو بعين الاعتبار يعني باش اننا نديرو هاد العمليه ديال لو سيبلاج. l'environnement économique, social et réglementaire. خصنا ناخدو بعين الاعتبار ايضا l'environnement économique، يعني الاقتصاد كيفاش عامل، وهداك لو سيكتور
اللي كاين في هداك لو سيكتور اللي نخدمو عليه حنايا واش خدام مزيان ولا مخدامش مزيان، واش تقدر تجي شي كريز من بعد ولا لا. إلا مثلا كان ديك لو سيكتور مهدد بشي كريز اللي غتجي اللي قريبة تجي، ما يمكنناش حنا نخاطرو يعني ونانفيستيو فيه. سوسيال l'environnement social أيضا، يعني المجتمع la structure du social كيفاش عاملة. réglementaire يعني les règlements يعني les lois، mais tout ce qui est en relation avec les lois، يعني نشوفو لي règlement في هداك لو سيكتور كيفاش دايرين، يعني القوانين اللي كيحكمو ديك لو سيكتور، ماشي غير نجيو ندخلو هادشي كامل خصو يتدرس قبل، هادشي كامل خصو تعرفوه قبل وديرو بعين الاعتبار باش تقدر أنها تخدم في واحد لو مارشي. يعني لونتربريز ماشي غير كتجي وتخدم، ضروري خص واحد الدراسة أولية على ديك لو سيكتور وعلى ديك لو برودوي وعلى ديك لي كونسوماتور، كلشي لونتربريز خصها تدرس كلشي، تدرس الخطوات ديالها مزيان عاد تانفيستي، ماشي غير تجي وتحط الفلوس ديالها فين ما كان. آخر حاجة لي زانديكاتور براتيك عندنا لو طو دو كروسونس دو لا دوموند، يعني لا دوموند خصها تكون اون كروسونس، يعني دايما يعني ديك لو سيكتور دايما عليه طلب، وطلب متزايد ماشي غير طلب ستاغني يعني ثابت. لا طاي دو لا دوموند يعني الحجم ديال لا دوموند. لا لوكاليزاسيون جيوغرافيك دي كليون، يعني فين كيسكنو ديك لي كليون كتار، فين هما متمركزين كتار داك لو كليون. لانتونسيتي كونكورونسيال يعني شحال كاين دي كونكورون في داك لو سيكتور. المهم هادشي اللي كاين بالنسبة للسيبلاج، هذا هو ليسونسيال اللي خصكم تعرفوه بالنسبة للسيبلاج. كنتمنى أنكم تكونوا فهمتوه، وشكرا على المتابعة.